عليه ينفعك الله سبحانه وتعالى به. في كل مرة تفتح فيها هذا الجهاز تذكر أن ما سيكون فيه جزء من عملك الذي يسألك الله عنه يوم القيامة. هذا مهم جدا، جزء من عملك الذي يسألك الله عنه يوم القيامة. كثير ممن يستعملون الجوال يدققون في استعماله خوفا من الفاتورة والرصيد ونفاذه، فيضبط نفسه مراعاة لهذا، ومراعاة الحساب يوم القيامة من باب أولى. هذا التدقيق الذي يكون في الجهاز من أجل رعاية الرصيد، تدقيق فيه من أجل رعاية الرصيد يوم القيامة، رصيد الحسنات أو السيئات والعياذ بالله، يكون من باب أولى. ولهذا في كل مرة يستخدم هذا الجهاز ينبغي أن يحرص على هذه الوصية العظيمة لابن القيم رحمه الله تعالى في معنى قوله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.